حنا جينا الحمد لله اول مره باش نجي، جيت معاه عجبتني، دخلنا مزيان المدينه مهلي فينا كدينا المزارات وفرحانه به، وكيف هو كيف سياسي المدن سياسي كلشي مزيان، الله يعمر لهم الدار الله يقوي مثالهم. الحمد لله بخير، واخا عيانه شويه زعمت وهيدا كنعمل الجهد ديالي نطلب الله نكمل العمره ديالي مزيانه ونبقى نجي دائما معاهم. ربي كتب لي هذا العمره نعملها، نطلب من الله يقبلها مني، وما كتشي في البال ديالي، ولكن ملي جات عجبتني وفرحت بزاف. داك الفرحه اللي فيا ملي دخلت النبي وزورنا فيه، جات لي داك الفرحه بقيت عا كنبكي ودهشت بداك الشيء، ما قدرتش زعما نصور الفرحه اللي فيا. والحمد لله اللي ربي الحبيب عاوننا ووفقنا ووقفتوا معنا، والله يجازيكم بالخير. السلام عليكم. الرحله مزيانه، المرشد ديالنا دار معنا زعما المعامله مزيانه، كلشي حاجه قصنا غير كيجيبها لنا وكلشي زعما مزيان الحمد لله.